الو. ابو طليعة، هلا. شلونك عمه؟ صح الاحوال؟ الله يسلمك. شكو ماكو؟ سلامك. سلامك. هلا عيني. وين انت هسه؟ انا بالغرفة. شو جاي تسوي؟ والله سوينا سمج مع الغنم، طيب اليوم نريد نعشي سمج مع الغنم. اقول لك كيف تجي الحويجه؟ والله باكر يروح بالتكريت. ايه؟ معزومات. ايه. ورا ما اجيب التكريت عقب بارحة يجيكم. عقب بارحة يجينا يعني؟ ايه. كاك توفيق يبات عندنا. ودلل. ايه، نسوي لك عشاء هنا، غدا وعشاء. خو ماكو بق يمك؟ لا ماكو والله، تبريد. احنا اكو بق يمنا، حتى شاي الرغيف خبز وياه. حما. ها. هذول كلهم قاعدين يدون النكتة مال هاي الناصريه. ياهو؟ مال الناصريه هذا بالتاكسي. ها، كردي راكب ماشر على تاكسي. ايه. والله ماشر على التاكسي، فاتح بابه راكب ورا. ايه. ابو التاكسي قال: يابا ليش تركب ورا؟ تعال قدام اركب. قال: لا لا عمي، ما يركب قدام، امريكي مستوى خطه امنية يعتقلون جماعة صدر، انا من جماعة السيستاني يركب ورا احسن. هذا بشار يحكي وياك. بشار اسد، ويني؟ السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك كاك حما؟ هلا عيني. صح احوال؟ الله يسلمك. والله عندك صديقي كردي اسمك بشار. ايه. رايح بالشارع طالع. ايه. شايف سيارة مكتوب عليها امارات ابو ظبي. ايه. والله هو خطيه مرايح على السيارة مالهم، ماسح الرقم، كاتب عليه اربيل ابو علي. كاك عما يولقته. والله رحم الله والديك، ضحكتنا. والديك، والله الله يرحم والدينا كلهم عباسيات خوش زلمات. الله يعزك ويسلمك. كاكا مرهز، وين مرهز؟ كاك مرهز بالعباسي. ها، انت وين هسه؟ احنا بالحويجه. بالحويجة، عبالي يم مرهز. لا والله بالحويجه احنا. هذاك اليوم مرهز راكب سيارة. ايه. وما ادري شلون هو بيه علامة صفراء، عباله تاكسي. ايه. هو ما مصدق، يقول: ويلي تاكسي. والله واحد اشر عليه بالطريق. ايه. قال: تاكسي تاكسي. هاي مرهز طلع راسك من الجام، قال: ادري ادري تاكسي، شكرا شكرا. كاك عمل ردادة جديدة قوية. جديدة؟ اي والله قوية. والله قوية يا وليد. يعني شوف اقوى وحدة. كردي راكب طيارة من بغداد على الموصل. ايه. والله ركب الطيارة 10 دقائق، دقيقتين ثلاثة، 10 دقائق وصل. ايه. نزل من طيارة قال: والله أنا صدق كردي، لو أدري هيك مسافة قريب لو جاي مشي مو أحسن. هو جاي بالطيارة عباله قريب. أنا هاي آخر نكت. ايه. رايحين كردي وعربي على بغداد. ايه. والله يريدون يركبون على باب الشرجي. ايه. العربي راكب جوا والكردي راكب فوق، طابقين. ايه. والله سيارة مشت، الكردي يريد يعلق سيجارة ما عنده نار. والله فتح الجام، يقول له العربي جوا: كاك عرب، انطيني جداحة مالك، ما عندي نار. ايه. ما اعرف احد. هاي العربي قال: يا معود كاكا، شو تسوي بالنار؟ هسه وصلنا هيان. ها، قال: كرة وين وصلت؟ احنا سائق مالنا بعد ما جاي. اضحك، عبالك روتانا سينما. الله رحم الله والديك. يابا والديك. اريدك. الو. يا الحويجة. ما يخالف، دلل، بس لا يضحكون كثير، خافولون. لا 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 تخاف، لابسين حفاظات. ايه زين، انا اجيبك حفاظه وياك. ايه والله رحم الله والديك. والديك. هذا خالد وياك. وينك ابوك وليد؟ ها؟ ابوك وليد. ابو وليد وطليع. ماكو شوية نسق؟ بلا بلا، شو ماكو نسق. والله يجيكم بالتغلات. يلا حمد، السلام عليكم. عليكم سلام يا اهل.